في عالم مليء بالأسرار والنفوذ، تبقى قصة جيفري إبستين واحدة من أكثر القضايا التي أثارت الجدل والغموض في العصر الحديث. لم تكن مجرد قصة رجل أعمال ثري، بل تحولت مع مرور الوقت إلى لغز عالمي جمع بين المال والسلطة والعلاقات الواسعة التي امتدت إلى مستويات لم يكن الكثيرون يتوقعونها. بدأت قصة إبستين في نيويورك، حيث استطاع أن يصنع لنفسه صورة رجل ناجح في عالم المال. لم يكن يحمل سيرة تقليدية مثل باقي المستثمرين الكبار، ومع ذلك تمكن من دخول دوائر النخبة بسرعة مذهلة. كان يظهر في حفلات فاخرة ويرى بجانب شخصيات مؤثرة مثل الأمير برنس أندرو ديوك أوف يورك والرئيس الأمريكي السابق بيل كلينتون، إضافة إلى علاقات مع رجال أعمال ومشاهير آخرين. في تلك الفترة لم يكن أحد يتحدث علنا عن الجانب المظلم الذي كان يتشكل في الخلفية، لكن مع بداية الألفينات بدأت تظهر أولى الاتهامات. عام 2005 تقدمت عائلة فتاة قاصرة ببلاغ لدى الشرطة في فلوريدا، متهمة إبستين بسلوكيات غير قانونية. التحقيق الذي قاده لاحقا المدعي العام ألكسندر أكوستا أثار جدلا كبيرا، خاصة بعد الاتفاق القضائي المثير للانتقاد الذي حصل عليه إبستين سنة 2008، حيث قضى فترة محدودة في السجن رغم خطورة الاتهامات. ذلك الاتفاق أصبح لاحقا نقطة تحول، إذ اعتبره الكثيرون دليلا على قوة النفوذ الذي كان يملكه. الصحفية جولي كي براون لعبت دورا مهما عندما أعادت فتح الملف عبر تحقيقات صحفية عميقة كشفت تفاصيل جديدة وشهادات ضحايا لم يسمع بها الرأي العام من قبل. تحقيقاتها أعادت القضية إلى الواجهة وأدت إلى إعادة فتح التحقيقات الفيدرالية. من بين الأسماء التي ظهرت بقوة في القضية كانت فيرجينيا جيوفري، التي تحدثت علنا عن تجربتها، مؤكدة أنها كانت ضحية لشبكة معقدة من العلاقات والنفوذ. شهادتها إلى جانب شهادات أخريات أعادت تشكيل الصورة العامة للقضية، حيث لم تعد مجرد اتهامات فردية بل تحولت إلى قصة أكبر بكثير. كما لعبت شريكة إبستين السابقة جيلين ماكسويل دورا محوريا في التحقيقات، حيث اتهمت بالمساعدة في تجنيد الضحايا. محاكمتها لاحقا وسعت دائرة الاهتمام الإعلامي وأعادت طرح أسئلة عديدة حول الأشخاص الذين كانوا جزءا من الدائرة الاجتماعية لإبستين. الجزيرة الخاصة التي امتلكها، المعروفة إعلاميا باسم ليتل سينت جيمس، أصبحت رمزا للغموض. صور الطائرات الخاصة وسجلات الرحلات التي تم تداولها غذت نظريات متعددة، بعضها واقعي والبعض الآخر مبالغ فيه، ومع ذلك بقيت حقيقة واحدة واضحة: القضية كانت أكبر وأكثر تعقيدا مما بدأ في البداية. في عام 2019 تم اعتقال إبستين مجددا بتهم اتحادية جديدة. العالم كان يرتقب المحاكمة، والكثيرون كانوا يأملون أن تكشف عن تفاصيل لم تظهر سابقا، لكن الحدث الذي صدم الجميع كان إعلان وفاته داخل زنزانته. السلطات أعلنت أن الوفاة كانت نتيجة انتحار، لكن العديد من الناس بما في ذلك شخصيات إعلامية وسياسية شككوا في الرواية الرسمية، ما أدى إلى انتشار نظريات مختلفة حول ما حدث فعلا. كاميرات المراقبة التي تعطلت، الحراسة التي قيل إنها لم تكن بالصرامة المطلوبة، والتوقيت الحساس للوفاة، كلها عناصر زادت من الغموض. البعض رأى في ذلك مجرد سلسلة من الأخطاء، بينما اعتبر آخرون أن الحقيقة ربما تكون أعقد مما يظهر للعلن. مع مرور الوقت تحولت القضية إلى مثال على العلاقة المعقدة بين السلطة والعدالة والإعلام. هل كان إبستين مجرد شخص استغل نفوذه، أم أنه كان جزءا من شبكة أكبر؟ لماذا بقيت بعض الوثائق سرية، ولماذا لا تزال أسماء معينة تثير الجدل كلما ظهرت تسريبات جديدة؟ الأفلام الوثائقية والتحقيقات الصحفية استمرت في محاولة فهم القصة، لكن كل إجابة كانت تفتح بابا جديدا من الأسئلة. وهذا ما جعل قصة إبستين تتحول من قضية قانونية إلى لغز عالمي يجذب انتباه الملايين. ورغم مرور سنوات لا تزال القضية حاضرة بقوة في النقاش العام، خاصة مع استمرار ظهور وثائق أو شهادات جديدة بين الحين والآخر. بالنسبة للكثيرين تمثل هذه القصة تحذيرا من قوة النفوذ عندما يلتقي بالمال والعلاقات، وبالنسبة لآخرين هي مثال على كيف يمكن للحقيقة أن تضيع وسط تضارب الروايات.
في النهاية تبقى قصة إبستين واحدة من تلك القصص التي لا تنتهي بسهولة، لأنها لا تتعلق فقط بشخص واحد، بل بعالم كامل من العلاقات الخفية والأسئلة المفتوحة. وربما لهذا السبب كلما ظن الناس أن القصة انتهت، تعود لتظهر من جديد أكثر غموضا وإثارة.